ربح لا كا اه اي سكي ها اي اه سكي ها ا سكي ا. العفو الله، والله الا ناشطين، تبارك الله عليكم. نتوما احسن من المنتخب ديالنا. ما عرفت المنتخب ديالنا علاش تابعوا النحس. كنلقاو المدرب ويتوضروا اللعابه، كنلقاو اللعابه ويتوضر المدرب. هذا العام قال لك اسيدي راه لقاو اللعابه ولقاو المدرب، بالحق توضروا لهم المذيعين. المذيعين ديالنا قواسه حره عينيهم شويه، ماشي بحال هذوك ديال الخليج وداك الشيء. تصور معايا دابا دوك ديال الخليج قبل ما يدخل كيقرا ايات الكرسي ويدخل عادي. شي ديالنا خصهم يقراو قل هو الله عادي يدخلوا. وتصور معايا دابا لاعب زيدان مثلا داخل فوق في الماتش وكيبيتح، كيزعي مع المدرب، كيتقعد، كيتسجل جوج الاهداف. حنا مع الدخلة كيتكاو لك على الحمداوي، كيبقاو ينفخوا فيه: وكان الحمداوي من ابرز اللاعبين، وكان الحمداوي قد حصل على جائزه، وكان الحمداوي قد صنف من الله. هاود اش كيسنى على الحمداوي؟ مع الدخلة الحمداوي كيضيع 4 اهداف. مع الدخلة الحمداوي كيضيع 4 الاهداف، باقي كتهزو كفره، كيتكسر، كيخرج. حنا اشكال هذا هو ال problème الاول. ال problème الثاني ديال اللغة في المنتخب. تصوروا دابا الفريق الوطني المغربي وحتى واحد ما كيهضر بالعربيه، الحارس بالدنماركيه، الدفاع بالفرنسي، الوسط بال flamand، والهجوم بال Dutch. هادو راه خاصهم dictionnaire اللي بغاو يسجلوه. هذا راه معهد شكسبير للغات هذا. المشكل الثالث هو الجمهور. تصوروا الفريق الوطني لاعب، كديرها في المدرجات كتلقى اربعة الناس اللي حاضرين، جوج طالع عليهم الدم وجوج منيرفيز. انا في نظري، شوف دابا البطولة ديال الهواة كتلقى ال terrain محيح. انا في نظري كل لعب المنتخب مع شباب هواره راه لقيتي جمهور ديال شباب هواره اكثر من ديال المنتخب. مالهم ما يعزوا التشكيلة بشي عناصر نسويه؟ مع العيالات déjà فيهم الغيره، المراة كتغير على راجلها، تغير من سميتو. على الاقل الا درنا العيالات في الدفاع والله لا دخل ايطو يسجل واخا يتشموا فيها ال gazon. كاين، اسمح لي، الاشكال الرابع الاسماء. ملي كنسمعوا مثلا رولاندو، هذاك راه باين لاعب كره قدم ماشي جزار. ملي كنسمعوا ايطو باين واش لاعب كره قدم، كاكا باين واش لاعب كره قدم، ملي كنسمعوا زيدان باين واش لاعب زيزو ماشي زيزي، باين واش لاعب كره قدم. حنا مع الدخلة خرج هذا راه خرج على سميتو هي الاولى، خلي عليك المنتخب. وكتلقى شي سميات قابوس، هذه راه سميت concierge. وسي قابوس حل الباب الله يرحمه. الا قلنا هذا الشيء راه غير حيت عزيز علينا المنتخب وحتى حنا بغيناه يدي كاس العالم. كاس العالم ديال 2000 والزعتر. انا راه كنت خدام في البلاد شاد داك المعول، كتعرفوا المعول بالفرنسي؟ هو هذاك المعول. شاد المعول كان فلاح حتى انا بالضربه مع سخون الحال، خرج لي واحد السيد بيض او هاد الماركة ما عندناش في البلاد. قال لي ما تخافش، قال لي انا جيت اللي بغيتيها طلبها. قلت له عافاك شي براد اتاي. شتي طلب شي حاجة كبيرة صاحبي. قلت له بغيتك ترد لي البحر كامل اتاي بزاف. عندي نرد لك البحر اتاي وهو مالح، شحال خصني نزيدو ديال السكر؟ والماء بارد، شحال خصني ما نسخن فيه؟ وباش ندير ديك الكشكوشه شحال خصني ما نقلب ونشقلب؟ انت مزعزع. قال لي اطلب شي حاجة سهلة. قلت له كتعرف المنتخب ديالنا؟ قال لي كياه كنعرفو، ياك اللي المدرب ديالو الزكي. ويلي هذاك راه المنتخب ديال بصح، كنهضر لك على ديال دابا. قال لي علاه كاين المنتخب ديال بصح وديال الميكا؟ قلت له كاين الطاس ديال الميكا، المقراج ديال الميكا، وحتى المنتخب ديال. قلت له كتعرف المنتخب ديالنا اللي المدرب ديالو لامير؟ قال لي كنعرفو. قلت له عافاك بغيتو يفوز بكاس العالم. قال لي بيتي اتاي بالنعناع ولا بشيبه؟ سيدنا جيت نقول لكم مبارك مسعود. جائزة نوبل للمشاكل خديناها حنا. ما عرفت علاش دابا. وتصوروا معايا. مع الاسف مشينا كنحققوا الاكتفاء الذاتي في حوادث السير وحتى في الحفاري. شوف عباد الله، البلاد كلها مثقبه بحال الغربال. تصور معايا دابا petit taxi، دابا في المدينة كلشي غادي مرخي. تصور petit taxi غادي، كتكون راك petit taxi غادي وكتكحب، كتكون راك في grand taxi بحال اللي كيلعب مع عبيدات الرمه ولا قناوه. علاش دوك عبيدات الرمه كلهم كيلعبوا مزيان؟ حيتاش الاغلبية فيهم شوافر ديال الطاكسيات. داك الكبير، داك الكبير ديالهم شيفور ديال البيكوب. اما الطوبيسات قصة اخرى. شتي الطوبيسات ديالنا حنا راه خصنا ندخلوهم في شي كتاب، اش كيسميوه، كتاب ما عرفت. تصور الطوبيس من نهار كيخرج ما عمرو تغسل ولا تبدل، كيتبدلوا شوافر ويبقى الطوبيس كما كان. تصور معايا ركبت في الطوبيس ديك النهارات، مشيت نريح حدا شيفور ما لقيتوش. او الطوبيس غادي بوحدو، او ما يمكنش. او جيت عند واحد السيدة، كيفاش الطوبيس هذا غادي بوحدو؟ قالت لي يا ولدي راه هذا هو اقدم طوبيس في المدينه، راه معاه كبر في العمر، حافظ الطريق كيمشي لراسو. كتوصل 9 كيرجع لل dépôt راسو. مرة اخرى ركبت في طوبيس تقسم بينا على جوج، الشيفور في الولفه وال receveur في كراج علال. بزاف. مرة اخرى قصة الطوبيسات راه ما عمرها تكمل. تصوروا مرة اخرى ركبنا في طوبيس حصل بينا في زنقه مسدوزه، مع كانوا كيقادوا الواد الحار، الشيفور سكت الطوبيس وجلس كيضحك. مشيت عنده، كيف هو ما بيتيش تخرج بينا من هنا؟ قال لي ودي ما كيرجع marche arrière. اش هذا الطوبيس؟ الله يعينك. ومع الاسف راه ماشي غير حوادث السير، راه كاين ما اكثر من حوادث السير، كاينه حوادث الصير. واش عباد الله واحد كيجري على 25 واحد، راه كسيده هذه في الصالون، راه كسيده هذه. حاجة اخرى هي ولات حوادث السير دابا عادي، يتقلب car camion عادي. دابا الثقافة ديالنا صافي، كدوز الخبر بلا كسيده كيضرك راسك عادي صافي. تصور معايا كتكون غادي حتى كتلقى شي جوقه، خويا شنو واقع؟ واحد الكاميو ديال الدلاح دخل في واحد البيكوب ديال المعاز، دخلوا بجوج في محلبه، مات الحسين وجوج اخرين، بالحق المعاز والدلاح ما وقع والو. ولا كتكون غادي حتى كتلاقى مع شي صاحبك، فين غبرتي يا صاحبي؟ بدي راه غير كنت ناعس في السبيطار شي شهرين هادي، تقسم ليا ظهري على جوج، بالحق انا كل نشرب الدنيا هاني. يعني حنا بنادم ياكل ويشرب يتعطب ولا يتكسر راسو ماشي مشكل. قضية اخرى هي السفر. السفر ديالنا في شي شكل. تصوروا دابا حتى ال bagage راه ديالنا حنا. تصوروا مغربي غير الا بيسافر يومين كيدي معاه الرحيل ديال شهرين. par contre نصراني جاي للمغرب 2 semaines جايب معاه sac صغير، شنو فيه؟ شورت، تي-شورت، دهنه ديال الشمس وكتاب صغير. حنا لا، كتلقاه غادي غير لسيدي بوزيد وجايب اربعة السيكان، كتحل كبير فيهم كتلقى فيه دلاحه، كتحل الثاني تلقى فيه بوطه، الثالث كتلقى راه جاي مسافر في شهر 7، الحرارة 53 degrés، الخنافس كيتفرقعوا، وجايب sac فيه الجلالب والجاكيطات. فين غادي؟ ال sac الرابع كيكونوا فيه شي سيكان اخرين ربما يقدر يحتاجهم باش يكون ملي يكون راجع. وتصور معايا دابا نصراني ومغربي مسافرين، نصراني جاب الدفتر الذكريات كيقرا فيه، وحداه المغربي جاب الدفتر الكريدي كيرجع فيه. مع ذاك النصراني شاف ال maths حتى هو كيدير استاذ ديال الفرنس ديال الرياضيات عندهم تما في فرنسا في جامعه بنزور، قال ليه c'est le maths؟ oui c'est le maths. ah donc vous êtes professeur؟ non، الحسين مول الحانوت qui est professeur. قال ليه tout ça est crédit؟ قال ليه oui. ah donc vous avez une entreprise؟ oui j'ai une entreprise familiale monsieur، كنجري على 25 واحد، ولا ما تقعدتي من حدايا غنجري عليك حتى انت.